السلام عليكم. حلقة جديدة من لعبة كات ماريو. في الحلقة الماضية من لعبة كات ماريو وصلنا للليفل الثاني. للأسف البيانات حقت اللعبة انحذفت تلقائيا. ما أدري كيف انحذفت، هل المشكلة من جهازي ولا أغلب الناس يواجهون هذه المشكلة؟ والله أني ما أدري. جربتها على جهاز ثاني عادي، البيانات محفوظة وكل شيء، لكن في جهازي انحذفت تلقائيا. ما أدري كيف بصراحة، ولكن حنا مضطرين إن نعيد من الأول. وبس والله حبيت أبدأ بالمقدمة. ما أدري والله شيء يغبن، ترى شيء يغبن، والله شيء يغبن. كم وصلنا؟ الثاني ونص بعد. لا أسحب عليه. طيب أنا مضطر إني دحينه. اوكي والله إني دعست. كاف عليك، تعجب جيب التخزين. يلا نبدأ. فأنا مضطر إني أعيد. صراحة غبنت، صدمة عمري. الكاتت وش جمع كات. نجي هنا. والله صعب هذا ترى أكره. شوف ذي المرحلة. فوش نسوي؟ انتم تسحبون على أمهم، تسوي زي كذا. والله ذي الله العظيم ذي الكات مزعجة أمي. ووبا تسوي كذا وتطلع، وأنا عارف إنه من هذه بلوكة. شايفين اللي واقف عليه بنفسه جدا؟ تسوي زي كذا. أيوة تعال. ولا سلام. أوكي هنا في ليزر، فتسوي زي كذا. لا أوكي بغيت أنتبه. هنا في حركة مرة وسخة، لا تجي على علم ذا، أطلع من فوقه. يا رب إني أطلع من فوقه. أوبا وتروح هنا. تبين شايفين؟ إذا وصلنا زي كذا نمشي بطيء يجي ذا الوسخ يصقع فيك وتموت. لازم تجي من فوق. معليش يا ضيعت دقيقتين من عمركم بس عشان الشيء الغبي اللي صار. ايوه ادخلي ولا. طيب هنا من اول ما الرسم بيقتلونا فاحنا بنسحب عليهم. لا نسيت. يلا نضرب لهم. اخلو يا الله لا يوفق. في واحد النشب تحت. بسم الله الرحمن الرحيم. اوكي هنا بيطلع بوتاج. اوكي هنا في شيء مرة استغفر الله العظيم. تسوي زي كذا يطلع واحد تعال، وباقي واحد ثاني بيطلع. والله ما ادري وش قاعدين يسوون، ولا عائلتهم تاكين كلهم تحت. اثنين طلعنا هنا صح؟ ايش صار؟ هذا نزل تحت. اوكي هذا العلم. اوكي هنا وصلنا الحمد لله. 3 دقايق والله ضاعت من عمركم، يا والله سامحوني عاد الله. اوكي تروح هنا تسوي زي اللهم وفق. هنا وصلنا. فحنا تجون زي كذا تروح هنا. والله صعبة. لا هذه صعبة. هذه صعبة. لا المشكلة وش يطيح طابق فوق. تروح هنا. والله صعبة. لا والله صعبة. لا والمشكلة يطيح فوق طابق، والمشكلة انه حين تنقز يكون في فوق بلوكة زي ما تشوفين فوق. هذه البلوكة مرة تنكب. حاطينك في سجن مرة حاطينك في سجن. تروح زي كذا. الله اتوتر ما ادري. يقول قفل الواي فاي. ذول الكات مرة ازعجوني. تروح زي كذا. تروح هنا. لا يوفق ابليس. طيب تروح هنا، ترجع من هنا وتروح هنا. اوكي حلو. والله بغيت اموت. طيب هنا الظاهر لازم. اوكي هذا كيف؟ هذا مع تاج. شت شو صار؟ اوكي وش ذا الفطر؟ لا الفطر لا تاخذه. وش سوي؟ وش صار؟ شفت كيف كبره؟ يا رب. لا لازم انزل تحت يا غبي. الله لا يوفق الغباء. يلا روح. لا نسيت. هنا ترى مرة صعبة يا والله، مرة تقهر.
زي كذا روح هنا. اوبا اوكي فهمنا انا. لا اوكي خليه يكبر. تعال اوكي. اوكي لا يا شيخ قهر والله قهر. تروح هنا تيجي من هنا. الله لا يوفق اللي اخترعها واللي قال لعبها. الله لا يوفق. طيب عادي اللعبة يعني احنا محملين احنا خسرانين. يلا تكفى موت انت. ايوه تعال كلها. لا يا حيوان الزق كلها. يو ما يمدينا الحين. وخر عني. رجع لي. اوكي هذه كيف نعديها؟ اوكي نعديها. برجع لكم اخيرا بعد 500,000 محاولة فزنا يا عيال. والله صدق يبغالي اريح. في شيء. اوكي نرجع للموضوع. اوكي هذا اكيد وضعه يعني مشكوك فيها. بالي انه في طيحة. اوكي ماشي. اوكي وش ذا؟ وش ذا؟ والله في شيء برتقالي هنا. طيب هذا استفهام. والله ما ودي اخاطر يا رب. تقول مرحبا اسحب الماء. هذه بتقتل 100%. انا قلنا بتقتل 500 مليون في المية. ما ودي اخاطر والمسها. كيف وصحبه. ايوه والله ما ادري كيف عشت. طيب زبدة. اي هذه عرفتها. سوي زي كذا. اوبا لا كل من الاول. الله لا يوفقك. الله لا يوفق ابليس. الله يقطع المذلة يا شيخ. الله ياخذهم يا شيخ. الله ياخذ ابليسهم. يلا كثر وحوش يلا. لا انت ما ابغاك. لا كذا والله الوضع زاد عن حده. ما راح اخذ استفهام. والله شطبه قسم بالله. خلاص فهمنا. والله العظيم يا عيال. ينزل كري. اوكي هنا ننزل تسوي زي كذا. اوكي يس كذا ابليس. موت يلا نطيط. زبدة يمديني ادخل. اوكي الظاهر يجيني. يتحرك قسم بالله. لا كذا صعب اني اجي من فوقه. لا والله صعب اني اجي من فوقه. لا وين؟ سهل يب سهل. كابليسة كيف اجل؟ لا هذه فيها عنا. طيب يمدينا نجي من فوقها زي كذا. كيف اجل؟ صعبة. لا طيب نجرب يمكن يجي نجي فوق الاخضر هذا. نجي. اوه تكفى. يس اوه الحمد لله والله واللي تكفى الحمد لله. اوكي خلنا نشوف ايش يصير. قل يا بابا يا حلاوتك يا شيخ. اوكي هذا وش يعطينا؟ وردة تصدقون؟ الله ياخذ في شيء. ما في وردة ما في. خلنا نشوف وش ذا. من وداني ذا وما ادري وين وداني قسم بالله. نجي فوق. ها
نشوف هنا وش فيه. does not like the coins have point. ترى ماني بالانجليزي انا. خلنا نرجع بس. يا ليه رسبني فوق؟ طيب رسبني تحت على الاقل ليش؟ الله ياخذ لعبتكم قسم بالله. اوكي هنا في شيء تسوي زي كذا. الله ياخذك، الله ياخذك، الله ياخذ بليزك يا شيخ. زيت والله اسحب عليها. وهذا وشو بعد؟ is recorded والله لازم اجي الغيمة. اوكي كيف كذا؟ كيف وصلنا؟ لحظة يا عيال، لحظة والله ما ادري كيف. هنا في شيء. طيب لحظة. اوكي هنا وصلنا والله ما يمدينا. وش السالفة؟ لا يوديني. زبدة يا عيال، هنا وصلنا عند المقطع. اتمنى المقطع عجبكم. المقطع لا تنسوا اللايك وتشتركوا في القناة. وكان معكم عبد الرحمن، مع السلامة.